Salam alaikum, إذا نكملوا la série d'exercices في الدرس ديال la propagation d'une onde lumineuse. On دوزو l'exercice 3 et 4 اللي غادي نشوفوا فيهم هاد لي كورب. يعني في هاد الدرس غتقدروا تلقاو غير دو كورب راه هضرنا عليهم في الدرس، غنعاودو نشوفوهم هنا. وفي لي زيكزارسيس اللي من بعد غادي نحاول نجمع لكم لي زيكزارسيس اللي فيهم مثلا لو بريزم يعني لا ديسبرسيون ولا لا ريفراكسيون، يعني لي زيكزارسيس اللي غادي نستعملوا فيهم لي ريلاسيون دو ديكارت. اذا نبداو l'exercice 3. On envoie une lumière monochromatique de longueur d'onde lambda provenant d'un laser perpendiculaire sur un fil fin. إذا هنا غادي نستعملوا un fil fin au lieu d'une fente. يعني قلنا سواء استعملنا une fente ولا un fil ولا un cheveu راه غادي يعطيونا le même phénomène, c'est le phénomène de diffraction. Alors on observe le phénomène de diffraction sur un écran distant de la distance d du fil. On mesure la largeur L de la frange centrale et on déduit la valeur de l'écart angulaire θ entre le milieu de la frange centrale et la première extinction. Alors هنا عطاونا المعلومات كاملين. L هي la largeur de la tâche centrale, بالنسبة ل D la distance entre le fil et l'écran, θ l'écart angulaire ou petit d c'est le diamètre du fil. Alors on répète les mêmes mesures pour d'autres fils. يعني هنايا في الاول استعملنا لو فيل الاول اللي عنده واحد لو ديامتر، حسبنا هاد لا لارجور دو لا تاج سونترال، من بعد بدينا كنبدلو هاد لو فيل. يعني الا بدلنا لو فيل راه كيتبدل لو ديامتر دي وبالتالي غادي يتبدل حتى هاد ليكار اونغولار يعني θ. اذا كنرسمو هاد θ en fonction de l'inverse de d ديال لو ديامتر. question 1 donner la relation entre θ lambda et d. او بالنسبه لكيسيون 1 ولا كيسيون 2 راه خدمناهم في الدرس، خدمناهم في لي دو زيكزارسيس اللي شفنا قبل. يعني ديما غادي تلقاوهم غير تشوفوا في شي اكزارسيس فينومين دو ديفراكسيون راه غادي تلقاو هاد لي دو كيسيون ما كيتبدلوش. اور بالنسبه لا ريلاسيون انتر θ لامدا اي دي راه شفنا في الدرس بان θ est égal لامدا ديفيزي باغ ا. يعني كنا رمزنا ل ا هو لا لارجور دو لا فونت. alors فاش كيكون عندي ان فيل ولا ان شوفو ما كناخدوش لا لارجور ولكن كناخدو لو ديامتر، وبالتالي هنايا غادي نعوضو هاد لا لارجور دو لا فونت بلو ديامتر. اذا θ est égal lambda divisé par le diamètre du fil. De trouver à partir de la figure 1 la relation entre L, lambda, D, petit d, يعني le diamètre du fil, et D, la distance entre le fil et l'écran. Alors هنايا d'après la figure، alors هادي كنجبدو هاد لا ريلاسيون كنجبدوها من لا فيغور. لا ريلاسيون الاولى كنحطوها نيشان ما كنبينوش منين جبناها. نرجعوا لا فيغور. بالنسبه لو فيل هنا راه مطلوع غير بهاد البوان، يعني راه لو فيل راه بحال هكا، يعني راه محطوط راه بيربونديكولار على هاد لو بلان. يعني لو فيل هنايا راه اوريزونتال وبالتالي هاد لي تاش لقيناهم فيرتيكال. كون كان هاد لو فيل بحال هكا يعني فيرتيكال، هاد لي تاش غادي نلقاوهم اوريزونتال. إذا قلنا نرجعوا لا فيغور. بالنسبة لطونجونت θ est égal le côté opposé هو L divisé par 2، هو هاد لو كوتي هذا c'est L divisé par 2. بالنسبة لو كوتي adjacent c'est la distance D. إذا كنلقاو بأن طونجونت θ est égal L divisé par 2D. أن θ راه كيعطيوها لنا في لي دوني بأن θ راها بيتيت وبالتالي ها طونجونت θ est égal à peu près θ. إذا من هاد لا ريلاسيون كنلقى بأن θ est égal L divisé par 2D. ومن هاد لا ريلاسيون الاولى اذا θ est égal lambda divisé par D. وبالتالي لا ريلاسيون اللي كاينه ما بين هاد لي غروندور كاملين alors lambda divisé par D est égal L divisé par 2D. وبالتالي من هاد لا ريلاسيون هادي نقدروا نجبدوا لا غروندور اللي بغينا. يعني بغينا نحسبوا لامدا راه هي D fois L divisé par 2D، بغينا نحسبوا عاوتاني L نجبدوها، يعني اي حاجه نجبدوها من هاد لا ريلاسيون هادي. Alors 3, la figure 2 représente la courbe θ en fonction de l'inverse de D. Alors هنايا فاش كنبداو نبدلو هاد لي فيل، يعني ها كنديرو التجربه الاولى بواحد لو فيل كنبدلوه بواحد لو فيل اخر كتبدل هاد دي. اذا كناخذوا هاد لي ميزور بور بليزيور فيل وكنجمعوا هاد، يعني كل مره بدلنا لو فيل كنحسبوا شحال هاد ليكار اونغولار وكنقدو نرسمو هاد لا كورب de la variation ديال θ de l'écart angulaire en fonction de l'inverse de D. Alors, 1. Déterminer graphiquement la longueur d'onde lambda de la lumière. Alors, غادي نجبدو lambda دابا graphiquement. Alors, حنا شنو عندنا بأن هاد la variation de θ en fonction de l'inverse de D est une fonction linéaire لأن لقينا هنايا واحد la droite qui passe par l'origine، يعني c'est une fonction linéaire. وبالتالي إلا كانت fonction linéaire نقدروا نكتبوا θ est égal k fois
1 divisé par d. هادكا هو لو كوفيسيون ديريكتور ديال هاد لا droite. وحنا قبل قلنا بان تيتا est égal lambda divisé par d. نقدروا نكتبوها بحال هكا lambda fois 1 divisé par d. وبالتالي هادكا يعني باغ انالوجيك كنلقاو بان هادكا est égal lambda. يعني الا بغينا نحسبوا lambda لا لونغور دوند يكفي اننا نحسبوا لو كوفيسيون ديريكتور ديال هاد لا droite. اذا باش نحسبوا لو كوفيسيون ديريكتور كناخذوا 2 بوين من هاد لا droite. يعني ك هي لا فارياسيون دو تيتا divisé par la variation de 1 divisé par d. alors هنا خديت غير بوين وحده. علاش غير بوين؟ لان فاش كيكون عندي واحد لا فونكسيون لينيير ولا لا droite كي باس باغ لوريجين نقدروا نعتبروا البوين الثانيه هي هذه زيرو، وبالتالي نقد ناخذ غير بوين وحده. اذا خديت هذا البوين هذه 0.44. هنا ردوا البال لي زونيتي. هنا راه عطاونا تيتا اون غاديون ولكن راه في 10 على بويسونس موان 2. اذا نضرب هنا في 10 على بويسونس موان 2 بالنسبه ل 1 ديفيزي باغ دي راه هنايا كاينه في 10 على بويسونس 4. يعني هاد لا فالور اللي لقيناها هنا يعني 1 راه في 10 على بويسونس 4 متر موان 1. وبالتالي كنحسبوا كنلقاو لا فالور دو كا وهي بالضبط لا فالور دو لا لونغور دوند ديال لا لوميير اللي استعملنا. On doit déduire la fréquence de cette onde. عطاونا la vitesse de propagation de la lumière dans l'air. يعني هي تقريبا la vitesse de propagation de la lumière dans le vide. كنخدموا ب même valeur. او عندنا la vitesse، عندنا la longueur d'onde ديال هاد la lumière monochromatique، وبالتالي نقدروا نحسبوا la fréquence. اذا كنعرفوا بان la vitesse est égale à la longueur d'onde fois la fréquence. alors la fréquence c'est la vitesse divisée par la longueur d'onde. بالنسبه لا فيتيس هذه هي لا فالور ديالها، لا لونغور دوند ديجا حسبناها، وبالتالي كنلقاو لا فريكونس. Quand on éclaire un fil fin par une lumière blanche au lieu du laser، يعني هنايا بلاصه ما نستعملوا لو لازر اللي كيعطينا واحد لا لوميير مونوكروماتيك غادي نستعملوا واحد لا سورس اللي غادي تعطينا واحد لا لوميير بلونش. اذا في هذه الحاله اذا حنا شفنا في الدرس بان لا لوميير بلونش هو واحد لا لوميير بوليكروماتيك، يعني واحد لا لوميير اللي كتكون بليزيور رادياسيون plusieurs couleurs يعني plusieurs fréquences. لاني في هذه الحاله شنو غادي نشوف على هذا ليكرون، يعني داك لا فيغور دو ديفراكسيون كيفاش غادي تكون. نرجعوا بعدا لي كيسيون. sachant que les longueurs d'onde du spectre visible sont comprises entre 400 nanomètres et 800 nanomètres. يعني les radiations les longueurs ديالهم ما بين 400 نانومتر اللي هو اللي كيمثل لا رادياسيون ديال لا كولور فيوليت مع 800 نانومتر هما اللي فيزيبل، يعني هما اللي نقدروا نشوفوا. or un préciser la longueur d'onde correspondante la plus large frange centrale. يعني فوقاش غادي نلقاو هاد ال كبيره، واش فاش غادي نستعملوا هنايا واحد لا لوميير روج ولا فير ولا يعني اين كولور. غادي نرجعوا لهاد لا غولاسيون هادي. اذا لامدا ديفيزي بار دي est égal L divisé par 2T. ونجبدوا هاد L en fonction de lambda، لان هنايا كنغيروا دابا غير لا لوميير. بغينا دابا نعرفوا كيفاش غادي تغير L en fonction de lambda. لامدا راه كيعطيها لنا لا لوميير اللي استعملناه. اما بالنسبه لهاد دي اي غون دي لا ديستانس هادوك ما كنبدلوهمش. او دابا كنلقاو بان هاد L est égal 2D divisé par petit d fois lambda. يعني ال فوقاش غادي تكون كبيره؟ ال هي لا لارجور دو لا تاش سونطرال. فوقاش غادي تكون كبيره؟ الا كانت لامدا كبيره. اذا لامدا شكون هي اللي كبيره كاع؟ هي لا لونغور دوند ديال لا رادياسيون روج. يعني لا بلو لارج فرانش سونطرال غادي نلقاوها الا استعملنا واحد لا لونغور دوند دو 800 نانومتر، يعني الا استعملنا واحد لا رادياسيون روج. دو expliquer pourquoi le milieu de la frange centrale apparaît-il blanc. نرجعوا دابا لا فيغور دو ديسبرسيون فاش كنستعملوا واحد لا لوميير بلونش او ليو لوميير مونوكروماتيك. فاش كنستعملوا هنايا واحد لا لوميير بلونش شنو كنشوفوا على ليكرون؟ كنشوفوا واحد لا تاش سونطرال، يعني لو سونتر ديالها كيكون بلون كيبان لنا لو سونتر ابيض، وحنا كنبعدوا على لو سونتر عاد كيبداو يبانوا لنا لي كولور. او دابا قالوا لنا علاش هاد لو سونتر ديال هاد لا تاش سونطرال كيكون بلون. اذا باش نعطيو واحد التفسير غادي نرجعوا لا لوميير بلونش. قلنا سي اون لوميير بوليكروماتيك، يعني كتكون بليزيور رادياسيون بليزيور كولور، وبالتالي هنايا فاش غادي توقع يعني فاش غادي يدوز هاد لا لوميير بلونش من هاد لو فيل غادي توقع لا ديفراكسيون دو شاك كولور، يعني كل كولور غادي توقع ليه لا ديفراكسيون ديالو. لان رجعنا دابا لا لونغور دوند ديال لي كولور كيختلفوا، يعني لا لونغور دوند ديال لا كولور فيوليت
راها صغر من لا كولور بلو، صغر من لا كولور فيرت، وحنا غاديين حتى كنوصلوا لا كولور روج، يعني هي اللي عندها لا لونغور دوند لا بلو غروند. اذا الا كان عندها لا لونغور دوند لا بلو غروند، حنا كنعرفوا هذه هي لا غولاسيون اونتر لا لونغور دوند لا لارجور دو لا تاج سنترال، يعني لا كولور روج هي اللي غادي تكون غتبان هاد لا تاج سنترال لا بلو لارج، من بعدها لا كولور اورانج حتى لا كولور فيوليت، يعني هي اللي غادي تكون لا تاج سنترال لا بلو بيتيت. اذا دابا هنايا هاد لي كولور كاملين راه كنشوفوهم سور ليكرون، يعني غادي يكون واحد لا سوبربوزيسيون، يعني واحد التراكب، يعني هذا غادي يكون فوق هذا، هذا فوق هذا، وبالتالي غيكون عندي واحد لو ميلونج دي كولور. اذا هاد لو ميلونج كيعطينا في الوسط لا كولور بلانش. علاش لا كولور بلانش؟ لان في هاد الوسط، يعني في هاد الانترفال هذا غادي يكونوا توت لي كولور، يعني غادي يكونوا كاينين لي كولور كاملين، وبالتالي لي كولور كاملين غادي يعطيونا لا كولور بلانش. حنا كنبعدوا على لو سونتر هما غيبداو يبانوا لنا لي كولور، لان مثلا هنا شنو غادي يبقى؟ غادي يبقى هاد لا كولور هذا، يعني في هاد لا ديستانس هادي غادي يكونوا هاد لي كولور هادو، مثلا في هاد لا ديستانس هادي غادي يكونوا هاد لي كولور هادو، في هاد لي ديستانس هادي غيبقاو غير هاد لي كولور بثلاثه، اذا هنا غيبقاو هاد لي كولور بجوج، وبالتالي في الطرف ديال هاد لا فرونش سونطرال شنو غيبقى يبان لي؟ غير لا كولور روج، لان هو اللي لا لارجور ديالو، يعني لا لارجور دو لا فرونش سونطرال كتكون هي الكبيره، وبالتالي هنا غيبقى يبان غير روج. هنا غادي يكون واحد لو ميلونج اونتر لي دو كولور، عاوتاني هنايا ميلونج اونتر 3 كولور. هنا فاش غادي يكون لو ميلونج اونتر توت لي كولور غادي يعطينا لا كولور بلانش، وبالتالي غادي يبان لنا هنايا يعني في هذا لو سونتر غادي يبان لنا لا كولور بلانش. اذا رجعوا دابا لا كيسيون ديالنا، علاش كيبان لنا لو سونتر دو لا فرونش سونترال بلون؟ باسكو il y a superposition de toutes les lumières colorées، يعني toutes les radiations se superposent au centre، لان كاملين هاد لي كولور كيكونوا كاينين هنايا، مي بريزونط ان ديكالاج، يعني هنايا كيولي بيناتهم واحد لو ديكالاج كل ما بعدنا على هاد لو سونتر. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا ديفراكسيون دو لا لوميير بلونش شنو كيوقع فيها. اذا ندوزو ليكزارسيس 4 اللي ديجا شفنا بحالو كوم اكزارسيس دابليكاسيون في الدرس. Alors on réalise l'expérience de la diffraction d'une lumière monochromatique de longueur d'onde lambda dans l'air émise par un dispositif laser en utilisant une fente de largeur A, comme l'indique la figure 1. On mesure la largeur D de la tâche centrale. Alors هنايا رمزوا لها D، يعني رمزوا لها la largeur de la tâche centrale ب D ماشي L. يعني في لي ريلاسيون ماشي ضروري تحفظوا داك لي نوتاسيون، راه على حسب شنو عطاوكم في التمرين ديالكم. يعني هنايا يقدر يرمزوا لها ب ال ب دي يعني باي حاجه، المهم انا نعرف بانها لا لارجور دو لا تاش سنترال. هذه نقدروا نلقاو هنايا رمزوا لها ب ا، نقدروا نلقاو رمزوا لها ب دي، يعني ردوا البال حنا ما نحفظوش لي ريلاسيون بداك لي نوتاسيون اللي فيهم، نعرفوا كل حاجه شو كتعني. On mesure la largeur D de la tâche centrale pour différentes valeurs de la largeur A de la fente et on représente graphiquement la variation de D, يعني la largeur de la tâche centrale en fonction de l'inverse de A. يعني كناخذوا هنايا واحد لا فونت اللي لا لارجور ديالها ريغلابل اللي نقدروا نغيروا هاد A. اذا كنبداو نغيروا هاد A كنحسبوا لانفيرس ديالها وكنشوفوا كل مره شحال هاد لا ديستانس دو لا تاش سنترال، وكنرسموا لا فارياسيون يعني كنرسموا هاد لا كورب. On a trouvé l'expression de D en fonction de lambda AD, sachant que يعني عطاونا هاد la relation θ est égale lambda divisé par A ou θ petit exprimé en radio. نفس لي زيتاب اللي شفنا في لي زيكزارسيس اللي قبل. اذا غادي نمشيو لا فيغور باش نلقاو لا relation الاولى ديال θ. اذا tangente θ عندنا c'est le côté opposé, c'est D divisé par 2 divisé par le côté adjacent اللي هي هاد la distance هادي. إذا بما أن θ petit راه tangente θ est égal à peu près θ، يعني θ est égal D divisé par 2D. عندنا la relation الأولى. alors من هاد les deux relations كنلقاو بأن D divisé par 2D est égal lambda divisé par 1. شنو بغينا هنايا؟ D en fonction des autres grandeurs، يعني هنايا D est égal 2 fois grand D fois lambda divisé par 1. alors de à l'aide de la figure 2 déterminer la valeur de lambda. Dans la figure 2 هي اللي فيها la courbe ديال la variation de D en fonction de l'inverse de A.
اذا بما ان لقينا هاد لا كورب يعني واحد لا دروات لينيير ولا لا دروات كي باس باغ لوريجين يعني سي اون فونكسيون لينيير وبالتالي نقدروا نكتبوا بان دي est égal k fois 1 divisé par a avec k هو لو كويفيسيون ديريكتور كما درنا في التمرين اللي قبل. مي هنايا في هاد لا غولاسيون هادي شنو عندنا دي est égal 2 fois grand d fois lambda divisé par a. اذا نحاول نكتبها بحال هادي باش ندير لانالوجي بيناتهم. اذا هاد ك كنستنتج من هنا بان هاد ك est égal 2d fois lambda يعني الا بغينا نحسبوا لامدا راه هي لو كويفيسيون ديريكتور نحسبوا لو كويفيسيون ديريكتور ديال هاد لا دروات ونقسموه على 2d. اذا نحسبوا دابا هاد لو كويفيسيون ديريكتور ناخذوا دو بوين من هاد لا دروات. اذا خديت البوين مثلا الاولى هي لي زوردوني ديالها هما 2 و 1 والبوين الثاني خديتها هي 0 0 لان الا كملت هاد لا دروات راه كيدوز من لوريجين. اذا بالنسبه لهنا نردوا البال لي زونيتي. اذا هنا غادي نضربوا في 10 على بويسونس موان 3 اذا 2 فوا 10 على بويسونس موان 3 بالنسبه لهنا 1 فوا 10 على بويسونس 3. اذا هنا غادي تكون المتر وهنايا المتر موان 1 اللي غادي تعطيني هاد كا بالمتر كاري. الوغ لامدا في هاد الحاله راه هي كا ديفيزي باغ 2 دي. اذا حسبنا كا هادي هي لا فالور ديالو. بالنسبه لدي سي 1.5 غنضربوها في 2 بالتالي غادي نلقاو لامدا اون متر لان هنايا هاد كا اون متر كاري دي اون متر وبالتالي لامدا اون متر سي 6.67 و 10 على بويسونس موان 7 متر. الا بغينا نحولوها للنانومتر هي 667 نانومتر لان النانومتر هو 10 على بويسونس موان 9 متر. 3 cette radiation est-elle visible par l'œil humain. alors la radiation راه حسبنا la longueur d'onde ديالها كنلاحظوا بان لا فالور ديال هاد لا لونغور دوند راه ما بين 400 نانومتر و 800 نانومتر يعني لو دومين فيزيبل وبالتالي il est visible par l'œil humain. اذا نرجع معكم لهاد لو ديسبوزيتيف. بالنسبه لهاد لا فيغور راه شي مره كيعطيوكم هاد لا ديستانس هادي هي دي هادي رمزوا ليها دي. الوغ هنا خصكم تردوا البال فاش تجيو تحسبوا طونجونت تيتا يعني في هاد الحاله لو كوتي اوبوزي راه ما غاديش يكون دي ديفيزي باغ 2 مي في هاد الحاله دي يعني هنايا في هاد لا غولاسيون ما غاديش نلقاو تيتا ايغال دي ديفيزي باغ 2 دي مي بتي دي ديفيزي باغ غروند دي.